والمراة ديالي والدريه كاينه تحت الارض، تنسمعهم تيغوتوا. جبت المراه وما بغاتش تطلع ليا. عاود تنطلبها تطلع، ما بغاتش. قالت لي والو، جبد البنيه. بديت تنحفر على البنية حتى جبتها، الحمد لله ما بها والو. طلعت، كاينه واحد عمتي عندها العمليه، جات غير تستراح، حتى هي تما، حتى هي تفرقعات ليها العمليه. جبتها وجبت جداتي، الوالدة والوالد لقيتهم باردين. الشريعة الله، الوالدة والوالد لقيتهم ميتين، وجوج خوتي التوام. انا ما حسيتش في الاول، ما حسيتش حتى لقيت الوالدة والوالد ميتين. عاد طحت، عاد حسيت بالهرسه ديال الصدر وديال الراس. من ال 11 الليل فاش تحرك، ما طلعنا من تحت التراب حتى ل 12 ونص. وفاش طلعنا كاع، جاب الله خلينا شي حصير على برا وطحنا في واحد الحفرة اخرى وبديت تنجبد لهم المانط وداك الشيء اللي تردم عليهم تاع غطيتهم، هذوك اللي غطيت، وتلاحيت حداهم، تلاحيت حداهم. كان معاك ديك الساعه؟ شكون اللي كان تيعاون؟ كلشي، كاع الناس اللي غوتي عليه تيقول عك عك. عباد الله مشاو ليا، ما كاينش، كل واحد مقابله مع همو. انا اللي كنت ديك الساعه، الوالدة والوالد كانوا في الدار، شددهم الضال. انا عندي الخشب، انا كنت في الفصل اللي فيه الخشب، الوالدة والوالد كاينين في الفصل اللي فيه الضاله. شددهم الضاله، الوالد تخشى ليه العود هنا ديال الشرجم هذاك ديال الالومنيوم، تخشى ليه هنا. الوالدة حتى هي راه تخشات ليها لبرا في وجهها. ايوا الوالدة والوالد لقيتهم باردين، لقيتهم ميتين. ايوا جداتي راه جبتها مهرسه من الظهر. ايوا عمتي حتى هي تفرقعات ليها العمليه، جبتها. وجاب الله شي موانط ما وصلهمش الردم. بديت تنجبدهم شوية بشويه، حتى جبت لهم شي سبعة المانطات. جيت تكيت، تقهرني البرد، ما بقيتش قديت نوض، ولكن كافحت وعاودت نضت وجبت دوك الموانطو وهبطنا لواحد الحفرة وريحنا فيها. ورغم ذلك كاين الحجر تيطيح علينا من الفوق، غير جاب الله تيدوز من هاد الجهة وهاد الجهه، تيدوز من الجهة وهاد الجهه. ولكن ملي كاع داز سميتو، ملي كاع داز الزنزال، بدا تيرجع شوية بشويه، تسمع زز شوية بشويه. حنا راه ما خلاناش فين كاع نخرجوا. 3 ثواني تقلب كلشي، 3 ثواني تقاد كلشي، كلشي تقاد. هادشي اللي عطا الله.